Okay السلام عليكم، اشوفكم مقطع جديد. رجعنا باكجات، الحين نطلع في 19، والحين نبدا نفتح باكجات حقت ال OTW. يا رب يا رب الدون، يا رب يقول انا ارجوكم ارجوكم. ايوه جودين جودين جودين. والله تبدا خميس قسم بالله. جودين جودين والله جيب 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 والله فك جامد. سوشيس والله جامد. ابي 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 تشكيلتي. وش بشيله هذا؟ هذا فوق 30 بس. والله طاقته 90 يا عيال. والله ال pack هذا جامد. هذا اتوقع سعره 20 بعد. 40 40 والله. ايه 40 عجل. يلا يلا اطلع. والله ما في احد. اطلع اطلع خلنا نحفظ، اطلع خلنا نحفظ. يا ساتر عيال. يلا package لك. هي اصبر. افتح هذا ولا افتح 7500؟ لا افتح هذا، افتح هذا والله انه جامد. افتح هذا والله انه جامد. يا رب يا كريم يا كريم يا كريم. نجرب ما نشوف، نجرب ما نشوف، نجرب ما نشوف. قاعد نشوف. Okay نكذب على نفسنا يا اخي. اقلع ام السكرة. بيع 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 سريع بيع سريع. بسم الله بسم الله. الدون ما يقولون ارجوكم ارجوكم خلونا نهب شوي، خلونا. ايوه يا رب. مودريتش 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 الله ياخذ كوفازيتش يا شيخ. اقلع ام يطلع مودريتش يا شيخ بالله. اقلع ام الحالة والله. قار قار والله ال package جامد ذا كله بشاشات. افتح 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 يا رجال بلا تاكد. افتح. بسم الله يا رب يا كريم. نبغى اسود يا اخي. حظي مخيس والله، حظي مخيس. 57 لا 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 والله هذا كويسة. يا رب جربني ما اشوف. Okay لا تشوف لا تشوف لا تشوف برصك لا تشوف لا تشوف لا تضغط X لا تضغط X. لا بضغط X بضغط X لا تضغط X بضغط X لا تضغط بضغط X. سوي اللي تبي. بضغط X. كانستلو كاستيخو. اخر package افتح 15000. تاكد 300 والله جامد يا اخي. تاكد. روح روح اخر package خلاص خلاص. يا رب يا كريم. هذا 250 point. وش الفرق بينها؟ لا لا هذا 7 نادرين. اخر package. بسم الله يا رب. لا تناظر يا الله يا كريم. لا تناظر لا تناظر لا تناظر لا تناظر ما يناظر لا ناظر. يا رب يا كريم. يقرأ من الحظ. حظي مخيس انا، حظي مخيس قسم بالله حظي مخيس. يا اخي ليش كذا ليش؟ 3 بس 6 gold. نفس ال pack 7500. مو بنفسه. الا نفسه 3 rare. 3 المعون يعني. جرب واحد. جرب واحد بس واحد يلا. يا اخي ليش يا اخي؟ لعبة ليش حظك كذا؟ بيع بيعهم كلهم. انا اقلع ابوك. package خايس اصلا. شوف شوف بفتح package 750. شوف بفتح افتح. انت والله حظك خايس. 750 بس واحد. لا والله لا لا والله لا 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 والله والله غلط. لا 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 اطلع هات هات. هذا لا هات. وش؟ بفتح اليمين. بس هذا اخر package. يا رب كريم والله بصيح لو يطلع لي لاعب. انا بطقطق قبل ما امشي. ناظر انتبه. ماساشيو. قلت لك ولا ما قلت لك؟ ولا ودك تقول لي بعد. يمكن package 59 package واحد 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 بس لو سمحت. انا سلمان واحد واحد مو مضارك مو مضارك. والله مطفر والله مطفر. برجع لك 7000. انا ما بعنا نسينا صح؟ شوف ما بعنا نسينا ما بعنا. والله شو تستفيد؟ اشعوذ اللي ما يحتاج. والله حظك خايس انت اقسم بالله. شوف شوف انت بس شوف ال package. بس هذا اللي عندنا اليوم يا جماعة الخير، اتمنى انكم استمتعتوا بباكجات الخرا، ما طلعنا الجودين، اتمنى والله انه يقولون او الدون او واحد اسود بس والله عمو يا اخي لعيبة جامدين، الزبدة ان شاء الله عجبكم مقطع، like subscribe المفضلة، اشوفكم على خير. سلام.